اخويا دي عامل ايه؟ كله تمام. طب تعالى هنا ممكن لحظه كده نستضيفك في برنامج نسالك سؤال ولو جاوبت عليها تاخد معانا جايزه كبيره جدا. جايزه ايه طيب؟ فلوس 1000 جنيه. 1000 جنيه ما شاء الله. تمام اتفضل. السؤال بيقول ما هو الشيء الذي خلقه الله ثم سأل عنه؟ لا مش عارف. مش عارف. هتضيع منك 1000 جنيه ليه؟ يا عم انت اللي عارفه يعني انت. والله وتشتغلونا. انا عارفه والله عارفه. يا عم انت ما تعرفش حاجه يا عم. انتوا بتسالوا الناس اصلا وانتوا مش عارفين اي حاجه. والله عارفه ليه يا بس؟ عم اقول لك انا على حاجه. لو انت جاوبت عليه هديك انا يعني لسه جايب بن اهو صارف بص تابع الفلوس اللي معاك كلها فيه. وقت الجمعيه يا بط جبت بن تمام. لو انت جاوبت انا هديهولك يا عم. انا مش عايز اجاوب يا عم. ما انتوا مش عارفينه. انتوا بتشتغلوا الناس. انت ما تعرفش الجواب. ما اعرفش. انت حاول بس شويه اسئله وخلاص على كده شكرا. لو جاوبت استنى وعلى البن. هديك البن والله هديك البن. الشيء الذي خلقه الله ثم سأل عنه هو ايه بقى؟ شوف في القرآن الكريم في آية بتقول وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى. عصا سيدنا موسى مين اللي خلقها؟ ربنا صح؟ وهي كانت مع سيدنا موسى. هل ربنا يعني ربنا بيسأله بيقول له وما تلك بيمينك يا موسى؟ يعني هل ربنا مش عارف ايه اللي في سيدنا؟ لا اكيد طبعا عارف. عارف بس سأله. لا حاجة ربنا خلقها ورجع سأل عنها. عرفت اجاوب ولا لا؟ لا ما شاء الله عليك. انا اسف والله. لا انت هات البن. لا بص مفيش اسف. مفيش. انا هاخد البن يا جماعه. انا اسف عليك جدا. لا والله تمام. لا والله تمام. لا والله